الابطال اللي تاسف لها الجميع، اللي تاسفوا لها الناس، كيفاش ان كاين اليوم ما يسمى بتبشير المغرب جديد، بتبشير بورش اصلاحي دستوري كبير، لكن السياسه لا زالت على حالها. سنقول لهم بصوت مرتفع بانكم لن تنالوا من عزيمتنا، فنحن صامدون الى ان نحقق حقنا العادل والمشروع. كاين شي خطوات اخرى من غير هذا القرار الوطني ديال المنزل هنايا؟ بالنسبه اولا عندنا كمجموعه المجازين عندنا برنامج اداري محلي على مستوى مدينه مراكش. الان كاين تنسيق على المستوى الجهوي وايضا على المستوى الوطني، بمعنى المسيره ديالنا مستمره فيها ما قلت ما هو محلي، ما هو جهوي، ما هو وطني، وكل ما تعلق الامر بملف المجازين وحاملي الشهادات فنحن سنكون طبعا من الاولين في الحدث. تيبان لي الحضور قوي ديال مراكش وحضور قوي ديال مجموعات مراكش، شحال العدد؟ علاش ربما مراكش اكثر كاع من المدن الاخرى؟ احنا كيف ما قلت قبل قليل، العدد ديالنا باش نزلنا حوالي 150. احنا مجموعه اللي كتكون من 300 فرد، فاللي حضروا هما فقط 50% من الاعضاء اللي جاوا اليوم باش يخلدوا الذكرى ديال استشهاد الشهيد.